صح، انا ماشي غير بعيدة من المشاكل، انا بعيدة حتى من الصحابات ديال السوشيال ميديا. الصحابات ديال السوشيال ميديا تقدر توصلي معاهم حتى للحبس باش نكونوا مفاهمين. علاش؟ لان ما كتبقاش غير صحبه وصافي. فاش كتصاحبي بعدا، اول حاجه، الناس اللي يلاه بادين في السوشيال ميديا، نصيحه: بداو بوحدكم، ما تحتاجوا تطلعوا التفاعل حتى شي وحده، ما تحتاجوا تطلعوا مع حتى شي وحده. بداو بوحدكم، سيري درجه درجه حتى النهار توصلي. علاش؟ حيت النهار اللي كتصاحبي مع شي وحده كتولي هي تدخل لدارك وانت كتدخلي لدارها، واللي دخلتيها لدارك كتعرف اسرارك. هذه اول حاجه، خصوصا الا كنتي مزوجه. بعدي من الصحابات. حاجة كتولي نهار لا وقع شي مشكل كتقولي فلانه راه هي اللي دخلتها لداري، وكتولي تقول فاك اللي كاين واللي ما كاينش. علاش؟ حيت هي راه شافوها الناس في دارك. انا اذا داكشي بصح، راه هي الوحيدة اللي دخلت لدارك. يعني اي حاجة قالتها فيك الناس غيتيقوها، حيت شافوك انك انت مدخلاها لدارك وحيده لي انت منهم. كيوليو المشاكل، الصداعات، الشوهه، عيني ندعيها. يعني كتوليو في واحد الماصل اللي انت اصلا درتيها بيديك. علاش الواحد ما يتصاحبش؟ انا ما نكذبش عليكم، انا عندي ناس عزيزين عليا في السوشيال ميديا، كنهضروا وكلشي. لاقتنا الوقت في شي خدمة راه حنا كنتلاقاو مجموعين، ما كندخل حتى شي حد لداري. انا راجلي قال لي دارك هذه للعائله، دار العائله، ما مديوش للصحابات. قال لي الا كانت عزيزه عليك شي وحده تقدري تمشي تعرضي عليها على برا، تمشيو تلاقاو تغداو وتجي في حالك. اما هذيك الخطيبيطه وتسمحي في دارك وتسمحي في ولادك وتسمحي في كل شيء وتمشي تصاحبي ليا مع شي وحده تخرجي معاه، هذيك لا. وانا اصلا انا ما نقدرش عليها، ما نكذبش عليكم، ما نقدرش على الصحبه. انا كتعجبني نبقى في داري. اختي، حنا راه ما معقدينش، حنا راه شارين راحة بالنا. لقيتوني دابا غادي نخرج، درت هاد soin derme Ecladerme ديال la marque Ecladerme. غادي نمشي نخرج وما غادي ندير لا ماكياج لا والو، غادي ندير غير la crème solaire ديالي وكندير هنايا واحد ال rouge à lèvres صافي. هذا ديال السوسيه واعر، وهذه اصلا كتعطي واحد la brillance في الوجهيه، ما كتحتاجيش اصلا ديري الماكياج. انا ما كنحملش الماكياج في الصيف، ما نكذبش عليكم. شوف هذه كيفاش كتلمع وهذه لا، شفتوا الفرق؟ شوف هذه كتلمع وهذه لا. produit اتهم صراحة Ecladerme ماركة واعره. ها هي، الا بغيتو نصور لكم شي حاجة خليوها لي نحطها لكم في les commentaires. صافي، راه ولاو حاطين دابا التصاورات البنات على la brillance. شوف شوف شوف، واو، حتى جبهتي ولات كتبري. واو، حبيت.